السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلويات العيد اليوم غادي نشارك معكم هذا البلاطو ديال الحلويات اللي تشكيلة رائعة أو المذاق ديال كل نوع مختلف على الثاني. أيضا غادي نشارك معكم، غادي نخلي لكم الرابط ديال الصابلي اللي أنا استعملته اللي هو المعتمد عندي اللي كنديرو بالعقدة ديال اللوز. كيجي واحد المذاق فيه رائع جدا. طبعًا كل حلوة من هذه كتكون فيها نكهة خاصة بها. اليوم غادي نشارك معاكم جميع التفاصيل، وبقاو معايا باش تعرفوا على كل تفصيلة، تفصيلة، باش كتعرفوا كيفاش أن الحلوة كتجي ناجحة معاكم، كيفاش أن من عجينة واحدة كتخرجي بزاف ديال الشكيلات، كيفاش توجدي بلاطوات اللي مختلفين والمذاق تيكون مختلف أيضًا مع أن العجينة واحدة. فالفيديو السابق شاركت معكم هذا النوع هذا ديال الصابلي اللي درته بالوريدات اللي وجدتهم بالعجينه ديال الشكلاط الابيض اللي كان رائع والطعم ديالو ممتاز، وحتى المنيضر ديالو رائع. نخلي لكم ايضا هاد العجينه ديال الصابلي اللي كنعتمدها اللي كتجي رائعه عمرها ما كتخسر معك. نبداو اولا. قسمت انا العجينه على 4 ديال القطع. الجزء الأول اللي هو هذا غادي نستعمله الكريمة ديال البرتقال، وغادي نستعمل هاد القطعة هذه اللي كتجي وحدة فوق وحدة، كتكون رائعة. وغادي تحاولوا أنكم ترقوها مزيان، لأن غنديروا واحد الحشوة اللي غادي نديروها ما بين الصابلي في قلب الصابلي، كتكون حشوة رائعة اللي هي الكناش ديال الشوكولاتة الأبيض. حتى هي غادي نشاركها معكم إن شاء الله، وتشوفوا السمك ديالها راه قليل. وغادي نخليهم نحطهم في الطاوة ونحطهم كيطيبوا. طبعا كنخدم كيف ما كتشوفوا الصابل اللي الفوق تيكون ضروري متقب من الفوق باش هكا كيجي يعطينا واحد المنظر رائع. الحشوة الثانية كنستعملها بالنسكافيه، هذه ممتازة خطيرة جدا في المذاق. كيف ما تشوفوا درت 2 معلقات صغار ديال نسكافيه، درت عليهم واحد شوية ديال الماء، وغادي نحاول ندخلهم في العجينة. وحاولوا انكم ما تعجنوهاش، حاولوا تدخلوها عيب الايد ديالكم، راه غتبقى يعني ما كتدخلش مزيان، كتبقى جهة فيها شوية الشوكولاط فيها نسكافيه، وجهة كتبقى شوية بيضة كتجي بحال الرخام رخامية، كتجي ممتازة في المذاق. هذه خطيرة خطيرة، حاولوا أنكم تجربوها. صافي كيف ما كتشوفوا غادي نقطعها حتى هي شوية سمكها غليظ شوية، لأن غادي نستعملها ندير فوق منها واحد لي موتيف ديال القهوة. وغادي نشارك معكم، يعني غادي تشوفوها من بعد كيفاش جات. الحشوة الرابعة وهي أنني غادي ندير فيها أنا الناطة، النكهة ديال الناطا، وغادي نعجنها مزيان، غادي نخلطها مزيان، وغادي نحطها في واحد الكيس بحال هكا، لان هذه بغيتها سميكه شويه، وبغيت السطح ديالها يكون منفوخ واحد شويه. فغادي نحاول دائما نقطعها او ناخذ القطعه ونديرها فوق الميكا الكيس ديالي، باش هكا كتعطيني داك الحجم المقبب من الفوق، لان غادي نكملهم كلهم على شكل هذا الشكل ديال الدميعه. وغادي نخليهم نحطهم في الطاوه، وغادي ندخلهم يطيبوا. طبعا كتبقاي دائما النار مهيله على درجه حراره 180 درجه، وكتسناي. كيف ما كتشوفوا اللون ديالها ولا الطعم ديالها ولا القرمشه اللي فيها كتجي رائعه جدا. حاولوا تجربوها. بالنسبه للنسكافيه، الصابلي ديال النسكافيه غادي ندير هذا الموتيف ديال القهوه، وهو باش غادي نخدم. وغادي ناخذ الحشوه اللي غادي ندير وسطهم، او التعليكه اللي غادي نلصق بها، وهي غادي ناخذ نسلي كراميل. وغادي ندير هذه، غنشارك معكم هذه الخلطه هذه رائعه رائعه، اللي كندير فيها كاس ديال العسل، كندير معاها 2 معلقات ديال الجليكوز، وكنديري الملون اللي عجبك، وكتسخنيه واحد شويه وكتخدمي به. صافي غادي نخلطو هكا، وغادي هو اللي غادي نبقى نضيف في اللون حتى كنحصل على اللون اللي انا بغيتو. صافي هو هذا باش غادي يكون باش غادي نلصق الموتيف ديال القهوه على الصابلي ديالي. شوفوا كتيجي شكله رخامي، المذاق تيجي ممتاز. حاولوا انكم تجربوه، راه رائع جدا. انا بعدا كنمحمق عليه وتنموت على هاد الصابلي هذا، لان فيه واحد الطعم رائع جدا. النسكافيه تيبقى كتاكلي فيها وكتبقى ديك الطعم ديال النسكافيه في الفم ديالك. المهم صافي غادي نكمل كيف ما كتشوفوا، نكمل الكميه اللي عندي كلها، وغادي ندوزو نزينو الصابلي الثاني.
هذا تيجي خطير في الشكل ديالو. بالنسبة للصابلي التاني كنحاول دائمًا هذيك الجهة الفوقية هي الأولى كنخدمها. كندير هنايا عندي العسل والناباج اللي درتو سادة بدون أي ألوان، وكنحاول الطبقة اللي الفوق هي الأولى نديرها بالناباج، أو كنديرها بالتعليكة وصافي، وكنحطها في الكاوكاو كونكاسي اللي كيكون محمّر، وصافي وكنخليها حتى كتنشف. هذه المرحلة الأولى. عاد كندوزو للمرحلة الثانية اللي غادي ندير بها واحد الحشوة اللي ممتازة، وهي الغناش ديال الشوكولات الأبيض مع الكريم شانتي. كيجي يعطي ممتاز، كيعطي واحد الطعم ديالو رائع، تيزيد يغنيه أكتر وأكتر وأكتر، وكيتواتى مع الكاوكاو. صافي غنكمل الكمية ديالي الفوقية كلها، وغادي ندوز للمرحلة الثانية اللي هي الصابلي أو الحشوة أو التعليكة اللي غادي ندير من الداخل. هنا كيف ما كتشوفوا هنا الكناش ديالي بعد ما برد كنخدمو حتى هو، غادي نخلي لكم الرابط ديالو إن شاء الله. وصافي وكنخلي واحد السمك ديالها شوية سميكة، وتنحطها ندير الطبقة اللي الفوق. بالنسبة هنا قسمت انايا على جوج. الجزء الاول غادي نعمرو بلا كناش ونزوقو بواحد الوريضه، والنص الثاني غادي ناخذ هذيك العسل اللي قلت لكم تنديروه بالغليكوز، غنضيف ليه اي ملون. انا هنا ضفت الملون الموف، وغادي نزينو بالحبيبات. بالنسبه للصابلي ديال الدمعه غناخذ نفس الحشوه ديال لاكاناج، وغنحاول ندير واحد الطبقه كبيره اللي كتكون في الجوانب ديالها كيف ما كتشوفوا، وغادي نحشيه من الداخل بالنسلي كراميل باش يعطيني ديك التعليكه ويزيد يغني ليا المذاق ديال الصابلي ديالي. طبعا هاد الصابلي كيكون واحد المنظر ديالو فيه رائع، وكتزينوه من الفوق كيف ما بغيتو، والطعم ديالو تيكون ولا اروع. لا الصابلي اللي فيه العقده ديال اللوز، ولا الكريمه اللي ضفتها، ولا ايضا نسلي مع الحلويات كيجي رائع. صافي غادي نحاول نغطيهم كل وحده نغطيها بالطبقه الثانيه، ونحاول دائما كنزين الجوانب ديالها من الفوق باش غادي نخليها نحطها في الثلاجه حتى كتبرد مزيان هذيك لاكاناش. عاد غادي ندوز المرحله ديال انني نزينها بالشوكولات. طبعا هاد الصابلي هذا حتى هو راه نفس ديال الدمعه، غير فقط الشكل اللي كيختلف. غادي نزينو بالنوازيت، وغادي ندير عليه شويه ديال الورد، طبعا باش الطبقه الصابلي انه ما يعطينيش واحد الطبقه من التحت سميكه ديال الشوكولات، فكنحاول انني كنحطو فوقها ورق الزبده، وكنحاول انني ندفعو شويه باش هكا كنحيد ديك الزوائد ديال الشوكولات. هذا هو الصابلي ديال الدمعه، زينته بهذه الطريقه. وغادي نحاول انني نزيدو من بعد ندير ليه خطيطات ديال الشوكولات ابيض. تيجي رائع، المذاق ديالو ممتاز. حاولوا انكم تتبعوا التفاصيل باش توصلوا النتيجه اللي كتكون مرضيه.